لما يتوفى بيوم جا فطر normal، راح مع اصحابه قصروا لعبوا شوية، عاود راح يروح. قبل ما راح يروح زاد هبط من الطاكسي، زاد شافناه. قال لي ما بقاليش ونخرج كاش ما شوقي كاش ما نخدموا projet كيف كيف. ما نكذبش عليك، انا كي سمعت لدرك راني مكذب. والبارح هو معايا قبل بالنهار، السنة صار معايا من normal خلاص. الشهيد الواجب، ربي يرحمه، ربي يغفر له، ربي ان شاء الله يجعله ان شاء الله مع الشهداء. يحب الناس بكل. الموت تاعو جانا مفاجئ، درك بكل ما ناش مأمنين باللي هو ميت.